جماعة انتوا لسه نايمين؟ كده الوقت هيسرقنا. احنا لازم نخلص المشهد قبل ما ريتا، أخيراً لقيت حد مش هندي في المكان؟ أنا بحلم صح؟ ما عم تحلم، الريموت حول كل شيء بالمكان لهندي. ريموت إيه اللي يحول المكان لهندي؟ هو جوجل ترانزليت؟ ريتا صدقيني أنا بحلم. الريموت في اوبشن يغير الاشياء لهندي وكوري واي دوله، هو بيساعدني اتعرف على صناعه السينما بالدول المختلفه. بس انا هالمره ما عملت شيء. أمال مين اللي عمل؟ انت اللي كبست الريموت. أنا؟ انت أنا؟ انت ما حصلش. انت اكيد، لانه انت الوحيد اللي ما تحولت. أنت كمان ما تحاولتيش. انا صاحبة الريموت، فتش. لازم نلاقي الريموت حتى يرجعوا لطبيعتهم. لا، أنا ممكن آخد كل واحد فيهم على جنبه ويفهموا طبيعته عادي. مش حيفهموك، لأنه ممكن هذا الشيء يسبب لهم شوك. الحل هو الريموت. إذا كنت في الهند فما عليك سوى أن تدفع 75 روبية، أي ما يعادل دولارا واحدا، لتبدأ رحلة من 3 ساعات كاملة مليئة بالألوان والموسيقى والاستعراض. وتأكد أن صناع الفيلم لن يخذلوك في النهاية. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن السينما الهندية. أنا مش شايف أي حاجة من كتر الألوان. إيه أجواء الربيع اللي إحنا بندور فيها دي؟ هيدي الأشياء هي اللي بتميز السينما الهندية. هيدي الأشياء اللي بتميز السينما الهندية؟ كنا دخلنا حاجة أوروبي على الأقل عندها تاريخ في الفن. والله شكلك أنت ما بتعرف شيء. في الهند هناك عشق كبير للسينما، لدرجة أن هناك مقولة شهيرة بأن الهنود يفضلون مشاهدة فيلم سينمائي على تناول وجبة طعام، فهم يرون في ذلك متعة لا تقدر بثمن، تفصلهم عن واقعهم وتدخل السرور إلى قلوبهم. نجحت الأفلام الهندية نجاحاً ساحقاً، ووصلت للعالمية في مرات عديدة، لكن هذا التألق الحالي ليس وليد اللحظة، بل هو حصاد ما زرعته أجيال وأجيال من صناع السينما في الهند. دادا صاحب فالكي أو عراب السينما الهندية هو من قام بصناعة أول فيلم روائي طويل صامت عام 1913، وهو فيلم راجا هاريشندرا. لهذا وتكريماً له أطلقت وزارة الإعلام والإذاعة الهندية عام 1969 اسمه على أعلى جائزة سينمائية في الهند. بعد ذلك بدأت الأفلام الهندية الصامتة تظهر تباعاً على شاشات العرض، ووصل عددها لأكثر من 1200 فيلم صامت. مش لاقي ريموت.
للأسف أغلبها ضاع واختفى، والجدير بالذكر أن أفلام هذه المرحلة اقتبست أفكارها من الملحمتين الشعريتين القديمتين مهابهارات ورامايانا. الشباب بره عايزين يعملوا فيلم بوليودي يكسر الدنيا، كبرين الموضوع قوي. انا عايز اعرف بس ليه المسلسلات والافلام الهنديه بقت قدامي في كل حته؟ حياتي بقت فيلم هندي فجأة. مش فجأة. أزاحت الهند الستار عن أول أفلامها الناطقة عام 1931، وهو فيلم ألامارا. حقق الفيلم نجاحاً كبيراً وقتها، ولكن الأهم كان وصول صناع السينما في الهند إلى كنزهم الحقيقي. فمع دخول الصوت للسينما أصبح بإمكانهم إدخال الأغاني والموسيقى للأفلام، وبالطبع نحن نعرف أهمية ذلك بالنسبة للثقافة الهندية. ظهرت في هذه المرحلة أيضاً كبرى استوديوهات الهند مثل برابهات، نيو ثياترز وبومبي توكيز، وأصبحت الهندية هي اللغة الوطنية في البلاد، وهذا ما جعل من بومبي مركزاً لصناعة السينما. ناقي شي تلبسه؟ لا أنا مرتاح كده. لازم تتماشى معهم، الشوك يا عبود الشوك. كده متماشي ولا لازم أطير من الفرحة وأرقص عشان أبين أكتر؟ أنت بس محتاج تعرف أكتر شو يعني سينما هندية وتاريخ السينما الهندية. أنا عايز أعرف حاجة واحدة بس، أيام الأبيض والأسود كان التعامل بيبقى إزاي؟ السينما كلها قايمة على الألوان، كانت بتعمل إيه؟ درجات في الأبيض وأسود ورصاصي؟ إيه ده؟ حلو. شوفي الربع، نبي نركز على الطابع الهندي. حلوين؟ بدكم تركزوا معاي، احنا هنعمل موجة جديدة في السينما الهندية. حصلت الهند على استقلالها عام 1947، ولأن السينما هي روح الحياة في الهند انعكس عليها ذلك، فبدأت تبحث عن هوية خاصة بها، وعملت على تناول قضايا اجتماعية كالمستقبل السياسي وهجرة أبناء الريف إلى المدينة. برزت في هذه المرحلة أسماء مخرجين مهمين مثل راج كابور الذي يعد أول سفير للسينما الهندية، حيث ساهم في انتشارها في كل من دول آسيا والاتحاد السوفيتي. ومن أشهر أفلامه أوارا الذي استعار فيه شخصية المتشرد من أفلام تشارلي تشابلن وحوله إلى بطل هندي، وفيلم شري تشارسوبيس الذي يتناول أيضاً حياة المشردين ويظهرهم كمجتمع مترابط ومتماسك له طباعه الخاصة. اقعد لي هناك، انت اقعد في الوطن بالله لو سمحت. عزام طول عمره عامل لي فيها محمد خان. عزام خان لو سمحت، انا ناوي اخد بوليوود من هنا للعالمية. يا عم وصلوا خلاص، مش هتعيد صناعة العجلة. وصلوا؟ وصلوا. عايزه قال لي. لكن رغم أن كابور كان له الفضل في تسويق السينما الهندية خارج الحدود، إلا أن مهبوب خان استطاع إيصالها للعالمية من خلال فيلم ماذر إنديا الذي ترشح لأوسكار أفضل فيلم أجنبي. أكثر أبغى أحس بالروح. يعني أنا نفسي أفهم بعد كل تكاليف البهرجة دي فين المحتوى؟ يعني أنا نفسي أتعرف على الهند من خلال أفلامهم، يبقى في تنوع. مثل ما قلت لك، أنت بس محتاج تعرف أكثر شو يعني سينما هندية. في فترة الستينيات ظهرت موجة جديدة مخالفة للأفلام التجارية السائدة، أطلق عليها اسم السينما الموازية، وكان من أهم أعلامها المخرج الكبير ساتياجيت راي. كانت ميزانية هذه الأفلام منخفضة جداً، لكنها تميزت بمحتوى متفرد وأسلوب خاص حمل رسائل جادة، وتمكنت من الوصول إلى المهرجانات العالمية، لكنها لم تحظى داخل الهند بشعبية كبيرة. ومن أشهر أفلامها ثلاثية أبو، وتشمل The World of Aparajito، أبو، والفيلم الشهير باتر بانشالي، وجميعها من إخراج ساتياجيت راي. تم تصويرها في منطقة البنغال، فأظهرت معاناة البنغاليين والظروف القاسية التي يعيشون فيها.
خلاص خلاص خلاص، ما اشوف انا هاي اي رقص هندي فيكم. الفيلم الهندي لازم فيه روح الابتسامه، فيه البهجه. انا ما قاعد اشوف شيء فيكم. عيدوا مره ثانيه. والله العظيم حرام عليك. عبود، الشوك يا عبود، جريهم. شوك؟ انا اللي هتجيلي جلطه واموت. ده بيقول مش شايف بهجه. ده فرح اللي بيحصل قدامي، ده فرح. عماضي خان الله يهديك، انا ما جايبك هني عشان ترقص، جايبك تهد عليهم الفرح، تكسر الدنيا. عماضي انت الشخصيه اللي دائما متضايق وتنكد على الناس، يعني اياك تنسى. بتنسى؟ في مطلع السبعينيات مرت مواضيع السينما الهندية بفترة ركود، وسيطرت عليها الأفلام الرومانسية والموسيقية التي كانت قد ازدهرت في الأربعينيات والخمسينيات. ولكن مع دخول ثنائي سليم خان وجافيد أختر إلى عالم كتابة السيناريو، بدأت صناعة السينما تنتعش من جديد، وبدأ الاثنان كتابة أفلام مليئة بالعنف تناولت عالم الجريمة في مومباي مثل زنجير وديوار. قدم هذا الثنائي ومعهم المخرج نصير حسين ما أصبح يعرف لاحقاً بأفلام المسالة. والمسالة هي كلمة محلية تعني خلطة متنوعة من التوابل الحارة التي تشتهر بها الهند، وقد استخدمت للتعبير عن هذه الأفلام التجارية التي صنعت بمزيج من الأغاني والاستعراضات والأكشن والدراما والكوميديا. عرض أول أفلام المسالة عام 73 بعنوان يادون كي بارات، وبعدها انطلق عالم المسالة الصاخب والناجح وقدم أشهر نجوم بوليوود على الإطلاق. أميتاب باتشان. كيف عرفت؟ أصله أشهر واحد في الهند، دي معروفة دي، تربينا على شريط الفيديو بتاع أفلام. برافو. أميتاب باتشان عرفه الجمهور الهندي من خلال فيلم شولي. يمكن وصف فيلم شولي بأنه فيلم ويسترن هندي، لكونه قد اقتبس الكثير من فيلم ستيج كوتش للمخرج جون فورد وأفلام الويسترن سباغاتي للمخرج سيرجيو ليوني. ولكن كالعادة ما زاد عن حده انقلب ضده، فرغم رواج هذه الأفلام في الثمانينيات والتسعينيات إلا أن المبالغة وتفشي العنف فيها جعلا جمهور الطبقة المتوسطة يهجر السينما لابتعادها عن الأجواء الموسيقية اللطيفة. هكذا بدأت السينما الهندية تعاني من فترة ركود جديدة. أنا عايز أعرف حاجة، هو إحنا لو ما لقيناش الريموت هيفضلوا كده على طول؟ أي لازم نلاقي الريموت. يعني مفيش أي حل تاني؟ هيفضلوا كده طول حياتهم ما عندهمش حياة يعيشوها؟ هنفضل في حنة العروسة دي كده كتير؟ السينما بتجري بدم الهنود، فأكيد أول شيء رح يفكروا يعملوه هو الأفلام. بعدين أنت يا زكي حولتهم استوديو تصوير. كنت حولتهم مطعم، كنا كلنا برياني على الأقل. في عام 1988 أعاد المخرج منصور خان الجمهور إلى صالات السينما من جديد من خلال فيلمه قيامت سي قيامت تاك. رأينا في هذا الفيلم وجوها شابة ترقص برشاقة أمام عدسات الكاميرا، ورافق ذلك قصص شبابية رومانسية كانت عنوان المرحلة الجديدة في السينما الهندية والتي استمرت حتى وقتنا الحالي. تعال يا جماعة، جبت لكم ناس جدد يرقصون معاكم. 20 تراك عندنا، يلا نخلصهم الليلة. برضو؟ يا جماعة ما حدش شاف الريموت بقى؟ آسف، الريموت خان. انت هوي ايه؟ انت معاي في فيلم نو بادجت الجاي؟ لا. ممتاز، رح نجيب له لبه. مرحمني مش ناقص فرهضة. ريتا شوفي الناس دي عايزة ايه؟ شوفي عايزين ايه؟ حيني يا ريتا. يمكن اعتبار الألفية الثالثة المرحلة الأجمل في تاريخ السينما الهندية، نظراً لعودة بريقها من جديد واكتسابها شهرة عالمية كانت محدودة نسبياً في القرن العشرين. في عام 2001 ترشح فيلم لاغان Once Upon a Time in India لأوسكار أفضل فيلم أجنبي، ليكون ثاني فيلم يصل بوابة الأوسكار بعد فيلم مادر إنديا. ورغم عدم حصوله على الجائزة لكنه حقق شهرة عالمية كبيرة. تدور أحداث الفيلم في القرن ال19 في قرية احتلتها بريطانيا، يتحد أهلها مع بعضهم البعض ويتعلمون لعبة الكريكت،
آملين في التغلب على المستبد البريطاني في مباراة ستجمعهما. وفي عام 2009 كانت الهند والعالم على موعد مع فيلم 3 Idiots، وهو أشهر فيلم كوميدي قدمته الهند. الفيلم ينتقد أوضاع التعليم الجامعي في الهند عبر إطار رومانسي كوميدي. وفي عام 2018 شاهدنا فيلماً مختلفاً عما اعتادت بوليوود تقديمه، فيلم أندهدهن، وهو من الأفلام الهندية القليلة التي تعالج الواقع بشكل سلبي وتترك المذنبين دون عقاب، على عكس الأفلام الهندية الكلاسيكية. في بوليوود هناك من يدافع عن أفلام المسالة التجارية ويقول إنها تمثل روح الهند وخصوصيتها، وهناك من يعارضها ويدعم إنتاج أفلام جادة تعالج قضايا المجتمع. يقول النجم أكشاي كومار عن أفلام المسالة: نحن نعترف بأنها أفلام ذات أداء مبالغ فيه، ولكن لا يمكننا الاستغناء عنها، فهي بمثابة التوابل الهندية الخاصة. كل ما يمكن أن نقوم به هو تحقيق التوازن بينها وبين الأفلام التاريخية والاجتماعية، وأعتقد أننا ناجحون تماماً في هذا. ويعلق النجم عامر خان: أفلام المسالة لم تعد بالقوة التي كانت عليها في الماضي، ففي ظل الثورة السينمائية التي قمت بها أنا وأبناء جيلي عبر تبني قضايا المجتمع الشائكة، أصبحت أفلام الأداء المبالغ فيه لا تتعدى 5% من إنتاج بوليوود، وذلك لأنه ما زال هناك جمهور يميل لهذه النوعية. في الهند حالة عشق للغناء والموسيقى والرقص. عيب إن حتى استعراض واحد ما نقدر نسوي، وإحنا الغناء والرقص نمشي في عروقنا. يعود ذلك لزمن بعيد لتاريخ الهند نفسه، عندما كانت أغاني البهاجن تصدح في المعابد الهندوسية، وتنتشر أغاني القوالي وكذلك موسيقى الأمبرشان والهولي والموندان التي كانت تعزف في المناسبات الاجتماعية المختلفة. جزء كبير من عائدات الأفلام الهندية يأتي من موسيقاها وأغانيها، فموسيقى الأفلام مسؤولة عما يزيد عن نصف مبيعات سوق شرائط الكاسات والأقراص المدمجة. مؤخراً أصبح الغناء والرقص مرتبطين أكثر بقصة الفيلم، فهما يكملان الحكاية ويدفعان بالأحداث ويكشفان الشخصيات ويضبطان الاتجاه العام للفيلم. ظهر ذلك بشكل جلي في السنوات العشر الأخيرة. طيب يا أستاذ حسن خان، قل لي كيف كان نرقص؟ شعبي ولا بلدي ولا تشكيلي؟ احنا ايش قلنا؟ جايبينك تمثل هني، مو بجايبينك ترقص. لو سمحت، وين عبود؟ خان، عبود خان. ماسكينه هناك. انت حتعمل دور المحتل البرجوازي. عبود برضو المحتل البرجوازي. يا عزام ده شكل واحد برجوازي، انا معيش 3 ريال في جيبي. دي مشكلتك ما مشكلتي، برضو برجوازي. لحظة، عبود مش برجوازي. هي دي الناس اللي بتفهم. عبود رقاص. الريموت يا ريت الريموت انا مربوطه بيقول لي رقاص. عبود اصلا من عيلة حسن خان، لأن قصة شعره مثل قصة شعري. أنا الوش ده عزام خان. أقول لك حسن خان. عزام خان. حسن خان. في بوليوود يتم تناقل إرث النجومية عبر عائلات بعينها احتكرت الشهرة لنفسها. واحدة من أبرز العائلات في بوليوود هي عائلة خان، التي قدمت أشهر نجوم الفن في السينما الهندية في التمثيل والإخراج والإنتاج، وأبرزهم الثلاثي الشهير سلمان خان، عامر خان وشاروخ خان. وصل الثلاثي إلى قمة شهرتهم في أواخر الثمانينيات وبداية التسعينيات، ولا يزالون يحافظون على نفس المستوى من الشهرة حتى اليوم. دخل عامر خان عالم الشهرة من أوسع أبوابه عام 1988 من خلال تقديمه أغنية بابا كهته هين في فيلم كيامات سي كيامات تاك.
بينما دخل سلمان خان إلى عالم السينما من خلال فيلم مين بياكيا عام 1989، وأصبح محبوب الملايين بشكل سريع، وقد شارك في أكثر من 100 فيلم خلال تاريخه الفني، ولقب بشاه بوليوود أو ملك بوليوود، وأطلق عليه الرجل الأكثر أناقة ووسامة من قبل مجلة بيبل لعدة سنوات متتالية، وهو الممثل الوحيد في تاريخ بوليوود الذي لم يخسر أي فيلم من أفلامه تجارياً. أما شاروخ خان فقد ذاق طعم الشهرة عام 1992 عبر فيلم ديوانا، لينطلق بعدها في عالم السينما ويحصد أفضل الجوائز العالمية ويتربع على عرش السينما الهندية. وقد وضعته مجلة نيوزويك عام 2007 ضمن قائمة أكثر 50 شخصاً تأثيراً في العالم، لما يتمتع به من إعجاب كبير في قارة آسيا بفضل تواضعه وموهبته التمثيلية. إحدى أشهر العائلات كذلك هي عائلة باتشن، وأبرز نجومها الأسطورة أميتاب باتشن. بدأ أميتاب باتشن مشواره الفني في عام 1969، وحصد جائزة وطنية عن دوره في فيلم سات هندوستاني. وصل بعد ذلك إلى شهرة منقطعة النظير من خلال فيلمي The Flame وديوار. شارك أميتاب في 200 فيلم سينمائي وأنتج 17 فيلماً، وقد سيطر تقريباً على السينما الهندية في السبعينيات والثمانينيات، فرغم وجود منافسين له إلا أن أفلامه كانت صاحبة الإيرادات الأعلى دائماً. قالت صحيفة The Sunday Times الإنجليزية إنه تركيب من توم كروز وتوماس شينكونري وكلينت إيستوود. حافظ أميتاب باتشن على شهرته ل5 عقود متواصلة، وأسس أشهر العائلات الفنية في بوليوود من خلال زواجه من الممثلة جايا باتشن، وأنجب منها نجله الذي أصبح نجماً أيضاً في عالم السينما أبهيشيك باتشن، وابنته شويتا باتشن ناندا المذيعة والصحفية والموديل السابقة. لم يتوقف الأمر هنا، فقد تزوج ابنه أبهيشيك عام 2007 من أشهر نجمات بوليوود وأكثرهن جمالاً أشوريا راي، لتصبح عائلة باتشن من أقوى العائلات الفنية في بوليوود وأشهرها. بيرقص ومن عيلتي. من عيلتي والفقرة ديل هيعدموا. تدري عيل؟ من عيلتي. من عيلتي. قلت لك من عيلتي. لا ذاك العم ماضي اللي بينكد علينا عيشتنا. من عيلتي أنا وأنا مربيه، والدليل لا يا جماعه انا تعبت، انا مش هستحمل افوار اكتر من كده. من الاخر انتوا مش شنود وانا اللي دوست على الريموت. لا ولسه هتستغربوا اكتر، انا اللي دوست على الريموت وانا قاصد مش وانا نايم. حسيت نفسي جاهل في السينما الهنديه وحبيت ريتا تقول لي عنها من غير ما اسالها. لا تتغر. ما زالك هيك؟ أنا لقيت الريموت من الصبح بس ما خبرتكن. إيه؟ حبيت أعيش معكن روح الهند. روح الهند؟ عبالكم ما ندري إن الريموت ما في بطارية. واحنا اللي عملنا الفيلم ده عشان كنا زهقانين. استنى، أنا مش فاهم حاجة. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.